زولي مزراون تي مزراوين السوتر حد كله تكين بخير اما كلي تستمتع غيوان العلوم نوغادير تزداويدني بن زهر تسكري هاد البلاتفورم بيداغوجيك يتغوري وين تيم ياغوغين لي تيغان موديل مزراون لوري السنه تسور انس بلاتفورم موديل غير نسكراون يا الفيديو اللي راه داون ياوس افاد التفهم توغت لي زانفورماسيون فو سورين لا بلاتفورم هم زوارو لا زوار نيسان ميغا لا بلاتفورم موديل دي السنات رانزر ما منك سرقس نتكونيكتا دمانيك سرقسنا في تيم سيري دمانيك سران سوريس لي ريسورس لي زاكتيفيتي لا بلاتفورم موديل تقايت المنصه تان بلانت تاميا جوجنت الزرم منصه ياد الزرم اتحضر ايتم سيرين نغدا تنتقرام إصدار ولا تنتسم سدارون ولا أي تواصل جراوند سلمانون ولا ديم دوكالنون إصدار ولاد أغين تفهم لي تيست إي لي دوفوار لي سيخصات نسكر توفا ما تكشمس المنصة ياد الزغليانات لا بلاتفورمات تلقى فابور يعني وتسغاو سامس كونيكسيون غير تخدمات لي دوني موبيل واخا داروا الروشارج ما منك سرا تكونيكتا غير تكشمت السيتاد نغدا الزوار تكشمت السيت لا فاكولتي دي سيونس تدرتي لما في موديل نغدا الزغلا ابليكاسيون موديل هادو كانت كشمت راه تدرت في كونيكسيون راه هذا كيبان سين لي كاز تم زواروت راه تكيستارات لو نون دوتيليزاتور تيسنات راه تكيستارات لو مود باس يختوم ينقيسن تلاقيت لا كاز غوفاسي يتيراغيس vous avez oublié votre mot de passe au nom d'utilisateur تيزين نايس تدر راه تبان يطلب باج لا كيستارا من لو نون دوتيليزاتور التقسيم ناخذ لي مايل هادو كانت الزريمه المرحله ياد راه كوني الكميان لي مايل قيس ليان انت نحرى ترى من الكود ماينو لياناد راه قيس سوريم غير 30 دقيقه غيلا اللي غنصدار انكشمس البلاتفورم راه داخت باينه الانترفاس دو نافيغاسيون اختات تبدا فكره ديك زمان قرنين بلوك دو نافيغاسيون انفورماسيون بيرسونيل كاتيجوري دو كور ام زوارو لي كان بلوك دو نافيغاسيون رقيس نتافا يا نوغودين لي زوتيل زون تابلو دو بور كالندري فيشي بيرسونيل إي لي كور طابلو دو بور أراوني هكايا تنايت مقورن في تمسيرين اللي حتسجل رستافهم كرونولوجي ختا درك ستيلين كلو تيوري وين لي خصها تنسكرم دفلات جاوم ختا تستوهم ماكيكان يخصها ابدا سرت لهم اشكو ارون تسكتي تيوري وين نون اخر اجال اللي غرات تيوسكار كالندري راوني مالا كلو لي زيفينمون اللي دار اون غولاسيون ستمسيرين نون لي فيشي بيرسونيل انت يغاين ليسباس يكون ديال كيون افاد كيس تسمونام تحضوم كيس لي فيشيين زندو كان يحني تكرا لو سي بي اونلاين لي كور كانتي مسيرين ناخذ لي موديل اللي احتيجن ارن تقرب لا زونتي سنات تلقى زون دانفورماسيون بيرسونيل راه كيس تفهم اي ليسيون زلين كوني لاي نوت غير لا كيس تفهم النقاط اللي دستيويم لي ميساج تزار ما كيس تواصل ديم دوكال نون دكل ما يستخدم لا بلاتفورم لا زون تام كاروس تلقى لا زون دو كاتيجوري دو كور اراون تاوس افاد التفهم تيمسيرين نون دغيا غير هاد لانزريس لي طاب سويفونت اللي حران جاو فوسقسي ماني كسران تسجل ختم سيرين غير دقيت سين وناون يحكي لنا هاد اللي سجلو سلمانك هاتي ورا سول سكرت والو يحكي وري سجلت صدرت نسجلت يخفنك سمانيك اللي سرات سجلت يقات لا كلي دانسكريبسيون كليا درا داونتيفك وسلمادنون ولا ادا ستنا ماونتيفك المراحل نزمام نتنينايا لا دا درح يكور صد فرحاس ليسونس ستيغلا في لي غينو ستيغيل مالكور لي ريغ زميم حكيت لاكلي ليا غيفكا وسلماد هاكوني تسجل مغيلاد غياد نكشم التمسريت ارنتا فاسي زوار فوريم دانونس نورمالمون غادي يسروس نسلماد نون لي زانونس لي دال على قص مسريت يخصف لا تدرح فدات نغرح لي زانونس توهمان بزاف يخصها ابدا تكونسلتي لي زانونس كودنا تكشمس البلاتفورم ايكوم انفورماسيون لي فوريم دانونس ورنوفا كيس نتجاوب واني ارتيلي طياد غلي السيكسيون حيزدار حغيتو فما كيس انتيراجيم دي سلمادنون دي مزراون يضنين اللي توشجانين خحت مسريتاد يودا غير حيت سكرت اجوتي اون ديسكسيون تارا تسقسي لي دار كيلان ارين ما تقلت كيجاوبني سلمادنك ولا الطلبه يضنين يعني يخصاتي السن اين ترمح الفوريم لا تمزرا حدر كل شيء انت وري كيزون تشطط اون بليس لو فوريم دانونس ارغي نتافا لو كونتوني بيداغوجيك اللي بدا في دي سيكسيون كود سيكسيون غيسيان شابيتر لي شابيتر هادي صدار دغيسيلين لي ريسورس لي زاكتيفيتي لان ماتيريالات باش نشرح لي ريسورس لي زاكتيفيتي لي ريسورس غانيه توغت لي زيليمون لي موتيني كونتيني باسيف تصدر ما انت فيهم بليزيور فورم دو ريسورس زون دوسي اللي حران تحت فيهم حوغ نستوغت لي فيشيي زون دوكيمون تكست دوكيمون اوديو فيديو
لي زيماج ولا تولافين تصدر ما انت فيهم اون ايتيكيت لي غانيات لوتيل لي غي تجان انزليغر لي ريسورس ولا لي زاكتيفيتي تصدر حتى انت فيهم ان ليفر اون باج ولا حتى يو ار ال لي غانيين الرابط نكران السيت. اما لي زاكتيفيتي غانيا المحتوى تفاعلي لي خصها تنسكر كريغات تسلمد دمان لي زاكتيفيتي يسكر اون جينيرال لان كوز فوروم شات دوفوار اي تيست. بالنسبه لو فوروم نساو لي هاد الفلاس لو تشات يغان ان اسباس دو كومونيكاسيون اون ليني اكسانكرون يعني راه تخدم غير حتى يزين ناحي يسكرو سلماد نو نقراو ماشي زون فوروم اللي حرات سقسات لو قدناك كيعجبني يختلك متيزي يدا كتقدر تي بارتيسيبي او شات لا نزري غير لاد دوفوار لاكتيفيتي دوفوار تقاد توري لي سيخصاص تسكرم تاغو سدام زواروت ار تيليشارجاي من دوفوار تيسنات يخصك نفلاس جاوم لو قدنا سلام لا كونيخسي اتيدغي تسرسم راه تدرت في اجوتي ان ترافاي ريوني بين لو شون غيسنات لي زون تم زوارو تيصدر غيستيرات ان تكست تيسنات ارغيس تسرس لو دوفوار يا اما ايسكات سكرت غليسي او لا سكرت سيليكسيوني ستيت الفيشي دوفوارنك ومن بعد سكرت اونغيستري ادورتوم اتفيريفي لو ترافاي يسي ديبوزا يغوت هاد لكم تيزي لي غرام فدا ديبوزي لو دوفوار الزر ما تسولت موديفيي. L'activité test ne permet de s'évaluer et de s'auto-évaluer sur un exercice proposé par un enseignant. l'encrade وين نتوري وين ان تيست صداريك دي كيسيون اشوا مولتيبل يعني كيو سي ام يسقسيتني يطاف منهم الاختيارات الاجوبه دي كيسيون فري او فو دي كيسيون لا ريبونس كورت يسقسيتني تقوري نغديت الجمله كزول يقدروا لي كوناد لا سيرس نكشم نادر فير لو تيست اري المجاوب في سقسيت نتيست اختيغيرا انت در تيرميني لو تيست يخصب دترر من البال ستيزين تيست باش افلا ونوريزري ايوانا يطاف نكراو موكريس البلاتفورمات اي تواصل لي مايلاد نغدانياش كسلقي شي اللي نخليه ماذا نلكم غير تيغيران الفيديو ارتسو تروح تستافدم تنميرت فضفورنون انا زيغودان